نحن دايما بشهر رمضان بناخذ الشوربة، فاحكي لنا عن السعرات الحرارية يلي بقلبها. رح بلش لك من اقل سعرات حرارية لاكثر سعرات حرارية، هيك بتعرفوا انتم اي اللي افضل انه تاخذوه. ببلش بكباية شوربة الخضرة اللي هي بقلبها أقل سعرات حرارية من 50 ل 70 سعرة حرارية. في شغلة مهمة كمان قبل ما كفيلك، إنه نحن عم نحكي عن الشوربة اللي مصنوعة بقلب البيت، يعني مش اللي بنجيبها جاهزة أو اللي بنحط لها كريمة وزوايد عالية بالدهون. تمام؟ نرجع لشوربة الشعرية اللي هي تقريبا 120 سعرة حرارية، عندنا شوربة الفطر 130 سعرة حرارية، عدس بحامض 180 سعرة حرارية، وأكثر شيء بقلبها سعرات حرارية هي شوربة العدس اللي بتوصل لل 230 سعرة حرارية. ما معناتها إنه نحن ما ناخذ شوربة العدس، لا، بس إنه جربوا حطوا السعرات ضمن سعراتكم الحرارية أو حاجة جسمكم للسعرات الحرارية إذا كنتوا عم بتجربوا تخسروا وزن.